غزوة بدر، بدر العظيمة. موس. موس، هذه هي اجابتك؟ ممكن. فوق راسه حديده. جاوب تربح مع الهضاب، جاوب تربح. مشاهدينا متابعينا اينما كنتم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، صحة فطوركم، صحة شريبتكم الناس الكل. مرحبا بكم معنا في العدد السابع من برنامج جاوب تربح مع الهضاب، دائما من هنا من فيفا هايبر ماركت. اليوم رانا مباشرة من رواق الاواني، دائما في جعبتي سؤالين، سؤال الاول في الشق الديني والسؤال الثاني في الالغاز الشعبيه. لكن قبل ما نبداو مجريات حلقتنا لنهار اليوم، دائما نذكر الفائز من الحلقة الفائتة من التعليقات اللي كان محمد مساوي، اللي جاوب جواب صحيح: ما هو الشيء الوحيد الذي لم يخلقه الله؟ وبالتالي كان كلام الله وهو القرآن. القرآن هو الشيء الوحيد الذي لم يخلقه الله. وتحصل التعليق تاعو على ما يفوت 23200 رد. وبالتالي يا محمد يا مساوي، راك مستدعى الحلقة القادمة إن شاء الله لتنال قسيم شراء المهداة من فيفا هيبر ماركت مقدرة بقيمة 500 ألف. إذا مباشرة نبداو في مجريات حلقتنا لنهار اليوم. شكون اللي راح، وش هما أسئلتنا أولا، وشكون اللي راح يكونوا رابحين معنا اليوم؟ ابقوا معايا وما تروحوش بعيد. جاوب تربح مع الهضاب، جاوب تربح. إذا السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. اسم الكريم كيفاه؟ قنفوت سمير. سمير، مع من راك؟ راك مع البنات. واسمك انت؟ رقية. رقية. وأنا رحاب. رحاب، رقية ورحاب. إذا يا سي سمير، راك مع الوليدات اليوم، راهم بلي شاري وراهم هما اللي راح يقضيو اليوم. اذا سؤالي لنهار اليوم، والله السؤال الاول في الشق الديني من حصة جاوب تربح نهار اليوم، واذا جاوبتني عليه راح تربح قسيمه شراء مهداة من فيفا هيبر ماركت مقدره بقيمة مليون سنتيم. واجد ان شاء الله؟ واجد، السلام عليكم. اذا سؤالي يقول: في يوم غد من شهر رمضان الفضيل حدث فيه حدث عظيم. اليوم رانا 16 رمضان، غدوه 17 رمضان. في تاريخ 17 رمضان حدث حدث عظيم في تاريخ المسلمين، ما هو هذا الحدث؟ هو غزوة بدر، بدر العظيمة هي اللي في شهر رمضان إن شاء الله اللي انتصر فيه. وانت واش تقولي؟ ما فريش. قريتيها ولا ما قريتيهاش؟ سلمى تقراي؟ ثلاثة. مازلتو ما قريتوهاش هذه؟ لا. اذا كيفاه سمير؟ غزوة بدر مبارك. قيام غزوة بدر الكبرى. كبرى، كبرى هي. متاكد من الاجابة؟ متأكد إن شاء الله. اذا والاجابة صحيحه، 17 رمضان قيام غزوة بدر الكبرى. اذا ربحت معنا قسيمه شراء مهداة من فيفا هيبر ماركت مقدرة بقيمة مليون سنتيم. وهكذا بنبشرك بالله راك دخلت معنا مباشرة للسحب اللي راح يجرى في ليلة 27 من رمضان، وممكن تدي عمرة مهداة من وكالة الفاروق، وممكن تدي خاتم من ذهب مهدى من قناة الهضاب، وممكن تدي هاتف ذكي مهدى من فيفا هيبر ماركت. واش تقول لنا بهذه المناسبة؟ من هذه المناسبة نقول لكم رمضان مبارك وعيد إن شاء الله عيد سعيد إن شاء الله لكل الشعب الجزائري ولكم انتم، يعطيكم الصحة. جاوب تربح مع الهضاب، جاوب تربح. اذا مشاهدينا متابعينا، كما شفتوا السؤال الاول اللي كان في الشق الديني تاعنا جاوبوه من المرة الاولى، وبالتالي كان نوعا ما سؤال سهل. ودائما انا نركز على الاسئلة تاعي انهم يكونوا مفيدين، تكون اسئلة مفيدة سواء المشاركين تاعنا ولا عليكم انتم المشاهدين، تفيدكم سواء في تاريخنا، سواء في ديننا، سواء في اعرافنا الى اخره. نروح مباشرة للسؤال الثاني اللي راح يكون في الالغاز الشعبية دائما. ابقوا معايا وما تروحوش بعيد. جاوب تربح مع الهضاب، جاوب تربح. اذا مشاهدينا متابعينا، مع المشارك الاول في سؤالنا الثاني اللي راح يكون في الالغاز الشعبية. الاسم الكريم كيفاه؟ ادم. ادم، يا ادم، منين جيتنا ادم؟ برج بوعريريج. من برج بوعريريج. خليل. من الخليل. بلدية الله خليل. يبارك. من برج بوعريريج الفيفا هايبر ماركت، واش راك جاي دير؟ جاي تقضي اكيد. جينا نقضيه. مالف تجي تقضي لهنا؟ من ذاك، نعم. واش كيفاه راهي الاجواء لهنا في فيفا؟ كيفاه راهي الاحوال؟ يعجبكم القضيان منا من فيفا؟ والله رحمة ربي، الحمد لله. انا جيت مع خويا من هنا وجاي يقضي. الله يبارك. يبارك. اذا يا ادم، مع السؤال اللي راح يكون سؤالنا الثاني لحلقة اليوم اللي راح يكون في الالغاز الشعبية، وسؤالي يقول، وطبعا اذا جاوبتني صحيح راح تربح معي قسيم شراء مهداة من فيفا هايبر ماركت وطماطم عين مقدره بقيمة مليون سنتيم. الله. واجد؟ واجد. اذا سؤالي يقول: طيري حوام وفوق راسه حديده، كل ما يحوم يجيب لي كلمة جديدة. طيري حوام. طيري حوام وفوق راسه حديده، كل ما يخرج يحوم. يجيب لي كلمة جديدة. شنو ياك تستنى في الجماهير؟ يخرج يحوم ويجيب كلمة جديدة. حاجة سهلة مرة نستعملوها. موس. موس، هذه هي اجابتك؟ ممكن. اجابه خاطئه، حظ اوفر مرة اخرى ان شاء الله. جاوب تربح مع الهضاب، جاوب تربح. اذا مع المشاركة الثانية في السؤال الثاني اللي راح يكون دائما في الالغاز الشعبيه. الاسم الكريم كيفاه؟ ريما. اذا يا ريما راح نعطيك سؤال في الالغاز الشعبيه، واذا جاوبتيني صحيح راح تدي قسيم شراء مهداة من فيفا هايبر ماركت وطماطم عين مقدره بقيمة مليون سنتيم. واجدة ان شاء الله؟ ان شاء الله، تفضل. اذا سؤالي يقول: طيري حوام وفوق راسه حديده، كل ما يخرج يحوم يجيب لي كلمة جديده. طيري حوام. وهي حاجة نستخدموها، هي مش طير. هي لغز السؤال برك، هو نص السؤال برك جاي هكذا. السيال ولا القلم؟ واحد فيهم. حسمي. فوق راسه حديده. كيف الطريق صحيح، حسمي برك. تحسمه. يا هكذا يا هكذا. عاوني شوي. يا هكذا يا هكذا، هاني عاونتك، يا هكذا يا هكذا. القلم. القلم، هذه هي اجابتك؟ إيه. اذا مبارك عليك قسيم شراء مهداة من فيفا هايبر ماركت والطماطم عين دائما، هذو هما الممولين الرسميين لهذا البرنامج، مقدره بقيمة مليون سنتيم. وهكذا نبشرك باللي راكي دخلتي مباشرة معنا للسحب اللي راح يجرى ليلة 27 من رمضان. ممكن تدي عمره مهداة من وكالة الفاروق، وممكن تدي خاتم من ذهب مهدى من قناة الهضاب، وممكن تدي هاتف ذكي مهدى من فيفا هيبر ماركت. واش تقولوا لنا ريما؟ Bon، بالمناسبة نشكر قناة الهضاب ونتمنى لها مسيرة إعلامية اللي راهي في تطور، يعني أنا نتابعوكم سوق السيارات اللي مشهورين به. الله يبارك فيك. وعندكم الحصة تاع الطبخ ثاني تاع مع شيف سمير خثوري بنوني، oui. أنا نتبعوا فيها، donc même المحتوى الإعلامي راكم تقدموا فيه محتوى يعني هادف. بمناسبة الشهر الفضيل، يعني نتمنى شهر رمضان كريم لكل الأمة الإسلامية والأمة الجزائرية، وإن شاء الله نتمنى لكم التوفيق وصحة فطوركم ورمضان كريم للجميع. شوية على فيفا، انت client fidèle لهنا في oui. فيفا؟ Bien sûr، عندي carte fidélité. الله يبارك. وش رايك لهنا في الفضاء التجاري هذا الضخم والضخم اللي دخل ولاية ولا مدينة سطيف في وقت ليس ببعيد، يعني وعندهم عام؟ Oui bien sûr، الحاجة المميزة في فيفا هايبر ماركت اي حاجه، اي منتوج ما تلقاش واحد فريد، تلقى زوج، ثلاثه، اربعه، donc انت عندك الاختيار ليك انت. يعني انت وميزانيتك وش حبيت تقضي. كاين الميزانية المحدوده، المتوسطه، يعني كل واحد واش قادر يشري. Donc الحاجة اللي مليحة انك تجي تدخل الفيفا ما تبقاش تحير ولا même تغيب لك واش راح تشري، تدنق للحاجة هذيك، تتفكر كل الاختيارات اللي تحتاجها المراة في المطبخ ولا الراجل ولا في جميع المجالات، que ce soit انتم رجال، même الحوايج تاع السيارات، حوايج تاع السفر، حوايج الاكل، المشروبات. كل شيء متاح. كلش متاح، يعني العلامة الكاملة اللي اضاف الكثير لولاية سطيف. اذا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاي في روحك وصحة فطورك، ونتلاقاو في ليلة 27 من رمضان ان شاء الله. شكرا وتحياتي للجميع، ونشكر كل المتابعين ونقول لهم صحة رمضانكم وصحة عيدكم. جاوب تربح مع الهضاب، جاوب تربح. اذا مشاهدينا متابعينا، بهذا نكون وصلنا واياكم الى نهاية حلقتنا لنهار اليوم، لكن قبل ما نختم الحلقة دائما سؤالي لكم انتم المشاهدين، وسؤالنا لنهار اليوم يقول: اي من الفرق الجزائرية الاكثر حيازه للالقاب وكم من لقب حاز عليه؟ يعني ويناه من ليكيبات الجزائرية اللي عنده بزاف les titres وقداه جاب من titre؟ دائما الاجابة تكون في التعليقات في صفحة جورنال الهضاب، واكبر عدد ممكن من الردود هو شرط من شروط انك تربح معنا قسيمه شراء مهداة من فيفا هايبر ماركت مقدره بقيمة 500 الف. ما بقى لي غير نقول لكم صحة فطوركم، صحة شريبتكم، تهلاو في رواحكم، انتظرونا في العدد القادم ان شاء الله، والسلام. جاوب تربح مع الهضاب، جاوب تربح. قدم لكم هذا البرنامج برعاية الفضاء التجاري فيفا هيبر ماركت. طماطم عين، وكالة الفاروق للسياحة والأسفار.